السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة منى عاملة إيه؟ أيوة أستاذ مصطفى، الحمد لله بخير. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. أخبار مطروح؟ جميلة جميلة، بتسلم عليك وتقول لك تعالى. والجو؟ عملاء شركة الشامخ بيقولوا لك تعالى. الجو أخباره إيه؟ عايزين سيشن. سيشن ماشي إن شاء الله المرة الجاية إن شاء الله. الجو أخباره إيه؟ الجو جميل والمية جميلة. جو مطروح جميل عامة. أهم الأماكن اللي أنت رحتيها في مرسى مطروح؟ طبعا بنروح كالمعتاد البرامج بتاعة الشركة اللي هو الشواطئ، الفيروز، مينا حشيش، الأبيض، الرميلة. دي البرامج بتاعة الشركة كالمعتاد. وطبعا بنروح السيرك، ورحلات اليخت تبقى اختياري. السهرات الليلية هي لسه شوية عليها، يعني الدنيا لسه ما ظبطتش فلسه، بس ان شاء الله بإذن الله هنبتدي ان احنا نفتح الحجز للسهرات البدوية. بس احنا ما كناش بنقول للعملاء عليها في الاول لان كانت الدنيا لسه ما اشتغلتش، فكانوا هيروحوا مش هيتبسطوا. فان انت دافع فلوس علشان تتبسط، إيه؟ فايه مش هيتبسط؟ لا لا، هيتبسط. ان انت دافع فلوس علشان تتبسط. فاحنا كنا لقينا الدنيا يعني ما كانش احسن حاجه، فعشان كده احنا ما كناش شغالين لحد فوق 11/6. ما كناش لسه شغالين في الحجز او بنعرض الحجز اللي هو بتاع السهرات الليليه، لان كانت لسه مش احسن حاجه. تمام. فان شاء الله باذن الله الدنيا ظبطت، وهنبتدي ان احنا نقول للناس ان في سهرات ليليه، واللي حابب ان هو يروح الباص بياخده بيوديه وبيستناه وبيجيبه، وبيعملوا فقرات حلوه جدا مناسبه للكبار والاطفال. حد عاوز يقول شكر لحد، حد عاوز يبعت دعوه لحد، بيقول لمين؟ بيقول لمين؟ للشهرين هناك اسمهم ايه؟ لمين؟ للمشرفين؟ اللي هم شهرين هناك بيكتبوا لهم في ورقه اسمهم ايه؟ اللي بيغنوا. اللي هم الناس اللي بتقدم المطربين والمونولوجيست. انت هتمنتج؟ لا لا مش عصام، انت فاتح لحظ؟ لا والله العظيم. ايوه. المهم من اهم الاماكن اللي انت رحتيها ايه؟ يعني رحتي فين بالظبط؟ رحنا طبعا شاطئ الفيروز. ده بيتعمل، بيبقى اول شاطئ للعملاء. بتنزل شاطئ الفيروز عشان بيبقوا جايين من السفر تعبانين ومرهقين، فبيناموا وبيصحوا براحتهم وبينزلوا وقت ما هم عايزين. ومعاهم الكارت بتاع الدخول عند شاطئ الفيروز عند عم عسل، راجل عسل. اهل مطروح ناس محترمه جدا ومعاملتهم حلوه جدا وكلهم ذوق. شاطئ الفيروز امن جدا على الاطفال، بس واجب الحرص. وبالنسبه للشواطئ الخارجيه بتبقى شواطئ مفتوحه، الميه فيها جميله، بتبقى كريستال. وكل شاطئ سبحان الله يعني كلهم في مرسى مطروح، بس كل شاطئ ليه معالم وليه شكل غير التاني. يعني مينا حشيش حلو جدا للتصوير، حلوه قوي قوي للتصوير، ونزول الميه برضو، بس في اماكن كده حلوه قوي للتصوير وصخور وحاجات زي كده حلوه قوي للتصوير. الرميله برضو حلو. الرميله برضو حلو، بس بيبقى فيه صخور شويه في الميه، فالناس تخلي بالها وهي نازله الميه. ميته جميله، الناس تخلي بالها بس وهي نازله الميه. بالنسبه للأبيض، الأبيض ميته جميله برضو. مينا حشيش ميته كريستال، تحس ان انت الميه كانها في ازاز. الأبيض ميته حلوه جدا. الأبيض ميته حلوه جدا، بس الموج عالي شويه، فبرجو منكم. ده ما بيبقاش امان للاطفال يعني؟ ما بيبقاش امان للاطفال، وما انصحش الكبار ان هم برضو يخشوا جوه، لان هي الموجه جايه لحد بره، فالموجه بتاعته بتبقى عاليه شويه.
عايز تنزل وتستمتع، مش لازم ان احنا نغوط ونعمل ان احنا سبيحه وحريفه والكلام ده كله. هتنزل على الشاطئ هتتبسط برضه وهتستمتع، وهتنزل هتلاقي ان هتمشي شويه صغيرين هتلاقي الميه مغطياك. فمش لازم ان احنا نغوط وما يبقاش لينا طول علشان نرجع مبسوطين ان انتوا تروحوا بالسلامه وترجعوا بالسلامه. تمام. ايه تاني؟ الرميله، قلنا الرميله لينا حشيش. بالنسبه بقى لو انا بالليل حبيت اتمشى في مكان معين اسعاره رخيصه ممكن اخش اقعد فيه؟ في حديقه الغزاله وهي عند المحافظ، وفي هناك مكان كده الناس بتقول عليه المتحف. عنده رسومات، حاجات عن التراث المصري وحاجات فرعونيه، رسومات جميله بتبقى معموله بالسيراميك، رسومات حلوه قوي، شغل زخرفه بيبقى جميل قوي في التصوير. وجنبه على طول، يعني انت عاوز تروح المكان ده تقول عايز تركب العربيه اللي هي بالاجره مش غاليه ب 10 جنيه الفرد، وتقول له عايز اروح عند حديقه الغزاله، هينزلك. او شارع اسكندريه، او شارع اسكندريه هينزلك هناك جنبيها. يا دوب هتعدي الناحيه الثانيه بس هتبقى عند حديقه الغزاله، والرسوم بتاعتها مش غاليه، ب 10 جنيه بس الدخول. بتدخل معاك اكلك شربك عادي، يعني مش ممنوع. القعده جميله ممتعه، بيبقى فيه مطرب هناك، بتستمتع بالقعده وبتتبسط جدا. في بعض الحيوانات الاليفه، في موجود هناك نعيمه، موجود هناك نسانيس، موجود هناك حمام من انواع اللي هي الالوان اللي هي النادره. فدي حاجه بتبسط الاطفال قوي. في هناك برضو العاب مناسبه اكتر للاعمار اللي هي مثلا لحد 10 12 سنه، مش الالعاب اللي هي بقى اللي هي الجامده قوي واللي تخوف قوي. يعني اقصى حاجه فيهم مثلا اللي هي زي العوامه او المركبه الكبيره اللي بيركب فيها عدد كبير، دي يعتبر مناسبه للكبار. اما باقي الالعاب التانية مناسبه للاعمار اللي هي زي ما انا ما قلت، وممكن اصغر كمان. في هناك كمان سينما. طيب السينما دي بيبقى ليها تيكت لوحدها. انا لو حابب، بس ما اعرفش بصراحه سعرها كام، بس اللي هيروح حديقه الغزاله هيتبسط هناك قوي. تمام. انا لو حابب اروح مطعم وليكن سمك، في حاجه هناك مشهوره يكون اسعارها كويسه، في قعده؟ طبعا لازم عشان تروح مطروح وتتبسط تاكل سمك. هتحس هناك الاكل هناك طعمه غير اي مكان، ان ده المكان بقى اللي هو بتاع البحر بقى والسمك والكلام ده كله. عاوز تنزل باسرتك وتقعد بقى سفره والكلام ده وكده، عند مجدي واخواتي. حابب تطلب تيك اواي عند خالد واخواتي، والاثنين ما شاء الله تبارك الله الاثنين اكلهم جميل. بس الفرق ان عند خالد واخواته اللي هو ما عندوش سفره، يعني ما ان انت مش تقعد وتاكل والكلام ده وكده، تطلب تاخد الطلب بتاعك يجهز تاخده وتمشي. انما عند مجدي عاوز تقعد وباسرتك وتاكل تعملها يعني زي خروجه، وان انت تاكل بره وتتبسط، يبقى عندي مجدي واخواته، والاثنين قصاد بعض. تمام. شارع اسكندريه امام المقاولون العرب. طيب نزلت بقى مطروح، وده اللي معظم الناس بتروح مطروح مخصوص عشانه. عايز اجيب زيت زيتون، عايز اجيب بلح بالسمسم، عايز اجيب طحينه، اروح فين ومكانها ايه؟ احنا بنتعامل شركه الشامخ بقالها سنين بتتعامل مع معصره فرجانة. طبعا عملاء الشركه بيبقى ليهم خصم خاص. عملاء شركه الشامخ بنوديهم معصره فرجانة بيتعمل لهم خصم خاص غير اي حد تاني، وحاجتهم جميله. عندهم زيتون مع زيت الزيتون معصور على البارد، زيتون مخلل طبيعي من غير مواد حافظه بماء ملح فقط. عندهم الطحينه سمسم وهم اللي بيعملوها عندهم وبيعبوها. وعندهم انواع صابون كتير لجميع انواع البشره واللي للشعر، وعندهم منتجات كريمات، حمامات كريم. عندهم منتجات كتيره جدا، وعندهم مخمريه، وعندهم بخور، وعندهم جميع انواع التمر
بطعم الفواكه، بالسمسم، عندهم بالمكسرات. يعني هتروحوا وهتشوفوا يعني في حاجات كتيرة من كتر ما شاء الله المنتجات والحاجات المتوفرة عندهم. أنا مش فاكرة كل الحاجة، وخاصة كمان يعني إن أنا بتكلم دلوقتي، أنا لسه جاية النهاردة من مطروح وما لحقتش أنام، والأشرار اللي أنا معاهم دول صمموا إن هم يصحوني علشان عايزين ياكلوا وإن إحنا خارجين يعني ناكل بره وكده. دي مريم بنت الشريرة. فعايزه اقول لكم برضو ان انا لسه مش مصحصحه ولسه فاصله من السفر. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. اتمنى لك مصيف سعيد ان شاء الله، وكل سنه وانت طيبه، وعقبال ان شاء الله يا رب كده كل سنه مع شركه الشنف للمصايف. السلام عليكم.